السلام عليكم ورحمة الله أعزائي الأفاضل. اليوم غادي نتكلموا على فوائد شاي الزيزفون والمنافع الكثيرة في هذا المشروب العجيب، واللي العديد من الدول والناس ما تعرفوش وغافلين على الفوائد الصحية ديال زهرة الزيزفون. الزيزفون كنز مجهول كيتستخدم بعدة أشكال في الأناضول منذ القدم. كذلك شعب الأتراك مهووسين بشاي الزيزفون، وعندهم شركات كبرى لصنع الشاي بجميع أنواعه من الزيزفون. قبل ما نتعرفوا على فوائد شاي الزيزفون، نتعرفوا أولا على أشجار الزيزفون من الناحية الاقتصادية، ونشوفوا من بعد الفوائد الصحية. إذا ما هو الزيزفون؟ إذا شنو هو الزيزفون؟ الزيزفون تتعرف باسم بلوسوم، ليم بلوسوم أو باسوود، كتنبت من شجرة لندن. شجرة الزيزفون باللاتينية تتسمى تيليا، وعنده أسماء أخرى مثل غبيرة وتيليو، وهو جنس من الأشجار النفضية المعمرة، تنتمي للفصيلة الخبازية، وتتكثر أشجار ديال الزيزفون في النصف الشمالي للكرة الأرضية، في المناطق المعتدلة في أوروبا وآسيا وشرقي أمريكا الشمالية، وتعيش مئات السنين وكسر الحاجز ويقدر يوصل حتى 1000 سنة. يقال أن أشجار الزيزفون ظهرت على الأرض منذ 70 مليون سنة، حيث عثرت على حفريات في شمال سيبيريا، واكتسحت الشهرة ديالها وسط باقي أشجار ديال الزينة للمنظر الجميل والرائع والمريح للنظر. تيبلغ الطول ديالها ما بين 20 حتى 40 متر. تعتبر زهور الزيزفون غذاء مفضل لدى النحل، لهذا فمربو النحل تزرعوا أشجار الزيزفون خصيصا لزيادة إنتاج العسل. كما أن الخشب ديال الزيزفون تستخدم في صنع الأدوات الدقيقة بحال أصابع البيانو والأثاث الثمين والستائر. ومن الخشب الداخلي تخرج واحد النوع خاص من الورنيش. أزهار الزيزفون تتجمع في فصل الصيف، ومن الأساطير القديمة أن شجرة الزيزفون كانت مقدسة، حيث يقال أن الزيزفون طعام وزينة ودواء. أزهار الزيزفون تحتوي على زيت طيار تيمثل 5.1 من فرنيزول، كما تعتبر مصدر جيد للفلافونويد والكاروتينات البوليفينول ومضادات الأكسدة، ومركبات مثل الكوريسيتين والكامفيرول وحمض الكافيين، ومواد هلامية كتشكل 3% وحمض العفس وهرمونات جنسية. هاد المركبات كلها تتشكل فوائد كثيرة لصحة الإنسان. من أهم فوائد شاي الزيزفون أنه تقضي على أعراض البرد والأنفلونزا، ومفيد كذلك للسعال. تيحسن كذلك عملية التنفس، وتحفز الجسم على التعرق، يعني الجسم تيعرق، لهذا كيساعدوا على التماثل للشفاء. ومن الفوائد المهمة كذلك لشاي الزيزفون أنه كيساعد على الاسترخاء والهدوء، حيث كتعتبر كمهدئ طبيعي مفيد جدا لحالات الأرق والتوتر وآلام الرأس، وتخفف من الصداع النصفي أي الشقيقة، وتخفف من البول اللا إرادي. وتبتات الدراسات أن شاي الزيزفون تركيبة نشطة مضادة للميكروبات والالتهابات والسرطان. كما أن من فوائد شاي الزيزفون تساعد على علاج الاضطرابات والمشاكل المتعلقة بالهضم بحال الانتفاخ والغازات ومشاكل عسر الهضم، وتنظم لنا ضغط الدم. كما أن شاي الزيزفون تيعالج جفاف البشرة، وتساعد في تأخير الشيخوخة المبكرة، بالإضافة إلى أن الزيزفون كذلك تساعد على
تحسين أعراض الدورة الشهرية بحال تغيرات المزاج والتقلبات الهرمونية، وعنده كذلك فوائد كثيرة على صحة القلب، حيث كيعمل على تحسين صحة القلب وجهاز الدوران، لأن فيه خصائص مضادة للالتهاب تجعله يقاوم أي تلف التهابي حاصل في الأوعية الدموية. شاي الزيزفون مفيد جدا، إلا أننا مع ذلك يجب تناول أي عشبة مهما كانت منافعها باعتدال، لأن الشيء إذا زاد عن حده انقلب إلى ضده. أتمنى أن يكون الموضوع مفيدا، ولا تنسوا الاشتراك وتشجيعاتكم البناءة، والسلام عليكم ورحمة الله.